سلام. قبل ما نشارك معكم la recette، شوفوا معايا بعدا هاد الجمال، تشيز كيك باردة بلا فران مع الطريقة ديال coulis de framboise، واحد ال mélange خطير، مزيج ما بين الحموضة والحلاوه، كتجي واعرة بزاف. ضروري ما تشربوها وراني غنتسنى التطبيقات ديالكم وتقولوا لي كيف جاتكم. Alors بالنسبة les ingrédients، غادي نخلي لكم مكتوبين اسفل الفيديو بالتدقيق وبالتفاصيل كما العاده. ما تنساوش ت enregistrer وصفه عندكم حيت bien sûr دابا تحتاجوها. خديت ال hachoir، درت فيه بسكوي ماريا، هاشوارتو غير واحد شويه، يعني يبقى مهرمش ماشي تلينو بزاف. كنضيف عليه زبدة مذابه، كنبسبسهم مزيان حتى كنحصلوا البسكوي على الشكل هذا. غادي نخويها هكايا في الاطار وكنحاول نسرحو مزيان ب spatule بالكاس حتى كيشد la forme ديالو. كندخلو الثلاجة يتماسك. في ديك الاثناء كندوز نحضر الكريمه. عندي هنايا جبنه القشطه، عندي السكر vanillé، 2 معالق كبار ديال السكر glacé، وكنطربهم مزيان حتى كيولي قوامو على الشكل هذا واقف. من بعد كنضيف الكريمة السائله، عندي هنايا هي ديال هولالا.